يغير فيا، جاني تاني ويسهر فيا، قال يعني يعني ولا عمره خدعني يعني، ولا سابني زمان وباعني، جاي يعملهم قال ايه عليا، جاي يعملهم عليا. ده كان زمان، ده كان زمان يغلط وسامح، ده كان زمان وراح زمان وشوف زمان، ده ماضي جارح عليا. ده كان زمان وكان زمان يغلط وسامح، ده كان زمان وراح زمان وشوف زمان، ده ماضي جارح عليا. جاني اللي هجرني ونسيني، بيقول لي وحشت عيني، بيقول لي اسمع له، جاني تاني وعايز نرجع له، قال لي يعني يعني بيفكرني بهوانا، قال وبلحظة له انا، وفاكرني حسامحه، حنسى تاني وحقرب قلبه ليا. جاني اللي هجرني ونسيني، بيقول لي وحشت عيني، بيقول لي اسمع له، جاني تاني وعايز نرجع له، قال لي يعني يعني ولا فكرني بهوانا، قال وبلحظة له انا، وفاكرني حسامحه، حنسى تاني وحقرب قلبه ليا. ده كان زمان، ده كان زمان يغلط وسامح، ده كان زمان وراح زمان وشوق زمان، ده ماضي جارح عليا. ده كان زمان، ده كان زمان يغلط وسامح، ده كان زمان وراح زمان وشوق زمان، ده ماضي جارح عليا. الخاين والأناني عايز يرجع لي تاني، بيقول ارجع، جاني تاني وعايز نرجع له، قال لي يعني يعني ولا عمره خدعني يعني، ولا سابني زمان وبعني، جاي يعملهم قال ايه عليا، جاي يعملهم عليا، جاني. شكرا لابراهيم يلي عم يحلى صوته اكثر بسبب الشوكولا. وابراهيم مثل اي طالب بالاكاديميه بيعز عليه يمرق عيد الامهات وما يقول لامه ولو كلمه. مامي يا ريت انت معي هلا بس تا اعبطك وفرجيك قد انا بحبك واشتقت لك. يما أنا مشتاق لك وايد، صار لي شهر ونص ما شفتك ولا كلمتك ولا سمعت صوتك. مشتاق لك وايد، صدق أنا مستانس هني، بس أنا مستعد أهد كل شيء بس عشان أشوفك وأسمع صوتك. أنا كنت بعصبك كتير وبزعلك كتير مني، بس أنا معرفتش قيمتك إلا لما بعدت عنك، وأنتي وحشاني قوي قوي بجد. وعايزة أقول لك كل سنة وأنتي طيبة. قمة الحزن لما أنا عم بسمع صوتك بس وما عم بشوفك. قمة الحزن لما أنت تشوفيني وأنا ما عم بشوفك. بعتذر عن كل ليلة كنت رح أسهر فيها وأنت تنطريني لأرجع، وما كنت تنامي إلا لأرجع أنا وتطمن علي وتغطيني، وأوقات كنت تنطريني لتاني يوم الصبح. ما كنت عارفة إنه بقدر هالقد أشتاق لك. اشتقت لك كثير وبحبك أكثر. بقول لك يا أمي إنه ورود العالم كلها ما بتكفي، ما بتساوي ولا بتكفي نظرة من عيونك أو ضحكة على شفافك. You know how much I love you and how much you mean to me and how every step I take is for you and because of you. And بحبك. أمي هذه أول مرة بحس إنه ما فيني أعيش بلاكي أبداً. إذا كنت حققت أي حاجة في حلمي أو بحلم بيها هو بفضل دعاكي ليا ورضاكي عني. أتمنى أن تكون معك في هاد عيد الأم. اشتقت لكل شيء، اشتقت لأكلك، لصوتك في البيت. توحشتك، توحشت ريحتك، توحشت تعنقيني، توحشت نحس بيك. انت اغلى شيء عندي بالدنيا وانا بحبك كثير كثير. نحبك برشا. نحبك برشا يا ماما، نحبك نحبك نحبك. الله يخلي لي اياكي ويطول بعمري. بحبك كثير. بحبك بحبك بحبك. اشتقت لك. كل سنة وانت طيبة يا أحلى أمة في الدنيا. بعد هالكلمات المؤثرة الطالعة من 17 قلب بصير الحكي كتير صعب، كرمال هيك الغناء أفضل من كل الحكي. ناصر زاهر ومحمد سراج ومحمد باش صاروا جاهزين وعلى نار. امي والملكين قاعدين على كتابي، لا اطلع من رحمي ويستقبلوني اهلي واحبابي. 83 تاريخ شهادة ميلادي، وهاي اول حلقة تشوفوها بحياتي. سبقت الدنيا والدنيا غير الدنيا، لا اشوف البشر بتموت وتعيش بلحظة ثانية وثانية. قالوا لي اهل الدنيا مرايا فيها خير وشر، نفس الحرب اللي فيها كرب وفرق وفرق. يا رب تكون من اهل واتباع الخير. ضحكوا علي الخلق وقالوا لي طير زي الطير، الدنيا هذه محتاجة واحد قلبه من حجر عشان يكون امبراطور على كل البشر. بشر كل واحد فينا شاف بنية وظن حبيبة، مع انه بيسوي معاها اشياء وايد وايد غريبة. الدنيا ساعة للناس الطماعة والقهرة النفوس.